0.6، ضعيفة ضعيفة جدا، يعني ربما ça correspond un peu à la croissance démographique، يعني أكثر شوي. بالتالي الاقتصاد في حالة ركود، plutôt c'est une stagnation. 1.6، c'est catastrophique للأسف، catastrophique لعدة أسباب، يعني ربما يعني طموح التشغيل، طموح الاستثمار، طموح التنمية، كل هذا معناتها بالنسبة ل 2024 و 2025، بالتالي عامين في هذا المستوى، فهي c'est pas une bonne nouvelle بالنسبة لتونس. ولازم اكيد لازم الحكومة تتحرك باش ترجع الثقة، ترجع الاستثمار، ونرجعوا لنسق نمو 3 4% على الأقل، على الأقل. لازمنا 6 باش نحلوا مشاكل التشغيل، 1.6%، هذا معناتها c'est pas des bonnes nouvelles بالنسبة لتونس. واضح. بخلاف النسبة هذه، اليوم كيفاش تشوف ممكن مستقبل العلاقة بين صندوق النقد الدولي وتونس؟ احنا يمكن انا غادرت الصندوق امس، يعني رجعت لكندا بشيء من الحسرة، لان هذه اللقاءات فشلت فشل ذريع لعدة اسباب. بالتالي اذا كان ما وقعش ربما نقاشات مع تونس، مش كان مع تونس، لان الوضعيه، عفوا، وضعية هذا اللقاء كانت صعبة صعبة جدا، كثير من النقد نحو البريتون وودز اللي يحتفل ب80 سنة منذ خلقه، وبالتالي جدول الأعمال كان هزيل. تراجع الثقة في G7 وأمريكا أساسا. سي مختار، message، نستناوك ثواني، صح، نستناوك ثواني كنت تحب، le temps de récupérer. نذكروا معنا استاذ الاقتصاد سي مختار العماري في ربط مباشر من كندا، اللي مازال كيرجع البارح من اللقاءات السنوية لصندوق النقد الدولي. نرجع معك. طيب. سي مختار، تفضل. ايوه، قلت لك فشل ذريع في هذا الخريف. كل يعني الملاحظين انتقدوا جدول الاعمال، انتقدوا تراجع الثقة معناتها في ال groupe des sept، تقوقع كبير في le G20. G20 تقابلوا وانتهت اللقاءات يمكن في ظرف 20 دقيقه. بالتالي ثم تقوقع كبير في البريتون وودز، في صندوق النقد الدولي في حد ذاته. ماذا يمكن القول هنا؟ يعني ثم تسييس للنقاشات. نعرف اللي امريكا c'est des élections، les élections américaines sont dans le fond monétaire international. شوقع؟ يعني الصندوق له مع بايدن وله مع ترامب، يعني فما تذبذب في جدول الاعمال، وثم يعني حتى اللقاءات والتدخلات، يعني اعطوا اكثر وقت للاوكران، تجاهلوا تماما فلسطين، جرائم الحرب الاسرائيليه، ولا كلمة لا على الايقاف معناتها اطلاق النار او حتى برامج تعمير و une reconnaissance ces massacres. بالتالي وزيد معناتها مع ذلك في روسيا كان البريكس يعني له اكثر شعبية واكثر ربما نجاح، اكثر نجاح ثابت. شي نجم يقول القائل تو؟ يقول اللي طريقه الصندوق المبنية على les diktats، واذا كان ما تطبقش يقع لك blocus في التمويلات، هذه بدات تفشل تماما، لان كثير من الدول، مش تونس وحدها. بداوا يعني يطالبوا باش اذا كان ثم تعامل مع الصندوق لازم احترام الاولويات لهذه الدول، وتونس مش وحدها، ربما كانت نوعا ما سباقه، يعني يذكرها في الاوساط اللي يعني بدون سياسه، اللي الرئيس قيس سعيد il l'a fait. Ils ont dit il l'a fait, ça veut dire que il a démontré qu'il est capable de dire non et de trouver les moyens de dire non. Donc les financements par les banques, les financements internes sont montrés comme une solution. شو يقولوا الملاحظين؟ يقولوا اللي 25 2025 باش تكون سنة خير من 2024 فيما يخص التمويلات، بحيث le spectre donc de la faillite ولا d'un défaut de paiement اصبح ضئيل وضئيل جدا للعديد من الملاحظين. هذا يعني ما يمنعش اللي تونس لازمها تدخل في برنامج اصلاحات، تدخل في الضغط على الاسعار، على مصاريف الدوله، تقليص يعني العجز، والاخذ بعين الاعتبار معناتها نسبه الفائدة اللي هي ما زالت مرتفعه، ما تشجعش على الاستثمار. يعني عندنا عديد من المشاكل الهيكلية في تونس لازمنا ناخذها يعني بجديه، ويقع العمل على ربما الرجوع الى trajectoire تنمية يكون مجدي ويعطينا اكثر امل. هذا في عجالة معناتها قراءتي للقاءات الخريف اللي هي ما زالت متواصلة لحد ظهر اليوم. واضح، شكرا لك سي مختار. نختم معك بسؤال بالتوازي مع اجتماعات السنوية، صندوق النقد الدولي دارت اجتماعات مجموعة البريكس. كيفاش تشوفوا التزامن هذايا؟ شنو معناتها توقعاتكم ممكن للمجموعة هذه، معناتها تأثيرها على الاقتصاد العالمي؟ نعرفوا اللي اليوم هي معناتها مجموعة من الدول اللي نجم نعتبروها معناتها تمثل الاقتصاد النامي اليوم في العالم، وكيفاش المجموعة هذه تنجم ممكن تكون، صار الحديث في فترة ما، بديل بالنسبة لتونس عن منظمات بريتون وودز؟ هذا مش مستبعد، لكن نحاول ربما نحط الشيء في اطاره. يعني البريتون وودز وقت اللي تكونت في جويليا 44 كان حاضرين 700 خبير ممثلين على 40 دولة فقط. اليوم في واشنطن 10000 participants، 10000، 200 دولة. بالتالي يعني le Bretton Woods qui a 80 ans cette année هرم، يعني اكل عليه الدهر وشرب، مازال قوي، لان اقتصاد امريكا اقتصاد قوي جدا. ال FMI معناتها راس مال امريكا عندها 17% في راس المال ال FMI، مازال يعني ال FMI مازال عنده نفس. لكن البريكس باش ياخذوا اذا كان تفاهموا بالطبع، واذا كان نجحوا في ربما التوازنات، لان ثم نوع من زاد في وسط البريكس ثم نوعا ما من الضوضاء بين ربما الهند، بين الهند والصين. يقول قائل لازم cette institution elle trouve les moyens d'arbitrer ces tensions internes. mais هو فيما يخص التمويل، اذا كان نجح البريك باش يعني يخلق l'effet de levier، هي الاشكال الكل، حتى ال FMI يعني c'est l'effet de levier، ما تحط دولار الممولين يعطوا 2 دولار ولا 3 دولار. اذا كان البريكس يعني ما نجحش في العملية هذه ما نجمش يكون ممول crédible. باش ينجح البريكس لازم تكون عنده مؤسسات اطر تخلق الثقه، لكن له مكان كبير في ما يخص. الاقتصاد العالمي. العملة الصينية اليوم أصبحت عملة يتعاملون بها الكثير من الدول آسيا، وهذا تخوف كبير على الدولار، بحيث هنالك مستقبل للبريكس له مكانته في الاقتصاد العالمي وفي التمويلات، لكن هذا يجب أن يكون ربما فيه نصوص وقوانين وأطر تسمح باش ربما institutionnaliser cette nouvelle entité. L'espace économique international permet le BRICS et fera un appel important au BRICS للاستثمارات. البريكس اليوم، الصين لها يعني نسبة نمو 4، 5، 6% حسب السنوات. بالتالي باش يكون مستقبل العالم باش يكون في اسيا، وهذايا l'FMI فهمته والبنك العالمي فهمه، وربما le bras de fer قاعد يقع الان بين امريكا وبين الصين، وهذا نشوفوه في الانتخابات الامريكيه، كيفاش بايدن خلق منه يعني اشكال كبير، وهذا يعني سيروره التاريخ، بحيث تونس stratégiquement doit composer avec les deux sources de financement. تونس لازمها ربما لازمها اصلاحات كثيره، ولها يعني الحق في ان تقوم بخياراتها من الداخل دون اي ضغط من صندوق النقد الدولي او غيره. بالتالي هذايا المؤشرات، لكن لازم استراتيجية ولازم يعني توازنات استراتيجية اللي ان شاء الله ربما الاحزاب السياسية والمؤسسات التونسية تنجح في خلق نوع من التوازن ومن ربما le discours commun اللي خلينا ربما نكونوا واثقين من انفسنا باش ندخلوا في ربما سنوات تنميه، سنوات ان شاء الله خير من اللي فاتوا. هذا ربما بعجاله ما يمكن ان اقول في شكرا لك. في هذا الاطار. شكرا لك، شكرا لك الاستاذ مختار العميري على تفاعلك معنا اليوم صباح في برنامج اكسبريسو، ربط مباشر من كندا. البارح كنت في اللقاءات السنوية لصندوق النقد الدولي. شكرا لك، تحية لك. نمشي فاصل، راجعين في برنامجكم اكسبريسو.